لو حاسس انك انت قلقان او تعبان او عندك توتر، حط الهيدفونز في ودانك وتعالى معايا عشان هنعمل تمرين يساعدك على انك انت تسترخي. بس قبل ما نعمل التمرين انا محتاجة منك انك انت تقيس نسبة قلقك دلوقتي او توترك دلوقتي وتحطه على رقم من 10. يعني مثلا 7 من 10، 6 من 10، 10 من 10، ايا كان الرقم، وخليك فاكره علشان هنرجع له مرة تانية. محتاجين دلوقتي ان احنا نقعد في مكان فاضي نكون فيه لوحدنا، ونقعد على كرسي ونغمض عينينا. أول حاجة هنعملها سوا هي إنك أنت تحس بتقل جسمك على الكرسي، وفي نفس الوقت هتاخد نفس في 4 عدات: 1، 2، 3، 4، وهتكتم، وهتخرج النفس بالراحة كأنك بتنفخ في شمعة في 6 عدات: 1، 2، 3، 4، 5، 6. هنكرر مرة تانية وهنكتم كمان مرة وهنكتم. وبعدين محتاجة انك انت تروح بتركيزك لتقل رجليك على الأرض. محتاجة انك انت تحس بقدمك على الأرض. عايزك تطلع بتركيزك من قدمك لسمنتك وتفضل هنا شوية وتحس هي حاسة بإيه. هل هي مشدودة؟ هل هي عادية؟ هل أنا مش حاسس بيها بحاجة؟ وهتفضل تطلع بتركيزك لركبك، بعد كده رجلك من فوق، وهتفضل هنا شوية. متنساش تتنفس، خليك مركز، خليك هنا مركز مع جسمك واللي حاسس بيه. هتطلع تاني بتركيزك على منطقة الحوض، بعد كده على بطنك. متنساش تتنفس. بعدين هتطلع لحد كتافك، هتنزل من كتافك على دراعاتك. كل ده هتعمله وانت بتتنفس. خليك فاكر ان انا هنا معاك، وانك انت في امان، وان مش هيحصل حاجة لما تسمح للوقت يعدي. بعدين هتطلع بتركيزك لعقلك وتقول دلوقتي أنا في أمان. وتكرر الكلمة دي 2 3. ومفيش مانع أبدا إنك تاخد بالك عقلك بيقولك إيه. وهنقف هنا لحظة وهنركز في التنفس بإنك هتحط إيدك على صدرك، وهتبتدي إنك أنت تاخد نفس وإنت بتطبطب على صدرك. خد وقتك، الدقيقتين دول الدنيا مش هتتهد فيهم. افتكر إنك في أمان. هناخد نفس ونكتم ونخرج النفس. وعايزك دلوقتي تفتح عينيك، وعايزة منك انك انت تقيس ليفل التوتر اللي كنت حاسس بيه قبل التمرين قل قد ايه. تمرين البودي سكاننج اللي عملناه دلوقتي من التمارين المهمة جدا للتعامل مع القلق. هو من الجراوندنج تكنيكس اللي احنا بنتعلمها، واللي المفروض انك انت تبقى واخد بالك انك انت تدخله في روتين يومك، لان الجري اللي بنجريه كل يوم محتاجين فيه ان احنا نفصل، وعقلك عمره ما هيفصل من نفسه. لازم انت اللي تبتدي تعلمه يفصل. متنسوش تكتبولي في الكومنتات الليفل نزل قد ايه. كمان ما تنساش تعمل سيف للفيديو عشان أكيد هتحتاجه وانت بتعمل التمرين ده كل يوم. عافى الله قلبي وقلوبكم.